طلاب تانية ثانوي الغاليين، يومكم لذيذ ورايق. النهارده هنراجع مع بعضينا اخر جزئيه كده في النجل في النبات، اللي هم اخر حصتين مع بعضيهم. هنراجعهم بسرعه كده بطريقه سهله ولطيفه، وبعدين نحل مع بعضينا بنك الاسئله بتاع كتاب جلوكوز. وبكده الحصه الجايه ان شاء الله نراجع الدورات ونحل عليها. الحصه اللي بعدها نراجع الدرس الاولاني في الانسان ونحل عليه. وبعدين بقى يوم الجمعه الجايه لا اللي بعديها عندك امتحان شامل عن النجل كله، وده اول امتحان من امتحانات الكاسات، اللي هو كاس المحترفين وكاس الناشئين. فذاكر وشد حيلك عشان تبقى معانا. وهنبدا الفتره الجايه نحل كمان تقييمات الوزاره اللي بيجي منها في الامتحان. الامتحان الاولاني انا عارف ان هو ما كانش سهل، وكان في حاجات كتير تشكك الواحد، طب انا اختار دي ولا اختار دي. ان شاء الله الامتحان الجاي هنحل كل التقييمات عشان تبقى داخل وانت الامتحان في جيبك باذن ربنا يعني. خلاص يلا بينا نبدا. مبدئيا لو انت ذكي هتذاكر بذكاء قوي. يعني ايه بذكاء؟ اقول لك ازاي. الدرس ده اسمه اسمه النجل في النبات. طب يا دكتور صميل احنا هننجل ايه؟ هننجل حاجتين ببساطه شديده، لا اما ميه واملاح لا اما غذاء. يبقى لا اما هننجل حاجه كده اسمها عصاره نيئه، العصاره النيئه، او المواد الخام اللازمه للبناء الضوئي اللي هم الماء والاملاح. وطالما مواد خام يبقى اللي هينجل ده خشب، ده مسؤوليه الخشب، خشب لنقل الماء. لا اما هننجل غذاء، عصاره ناضجه، عصاره جاهزه اللي هو الغذاء، وهناخده من الاوراق لباقي الاجزاء، ودي وظيفه اللحاء. عندنا خشب لنقل الماء، لحاء لنقل الغذاء. وعرفنا حتى ان الورقه هي المصنع، هي خطوط الانتاج، لكن اللحاء هو اللي بيوزع، هو خطوط التوزيع. فالورقه هي الانتاج لكن اللحاء هو خطوط التوزيع. في الاول هنتكلم عن آلية نجل الميه. عشان نفهم آلية نجل الميه وازاي الخشب حاجه ميته ويقدر ينجل الميه، كان لازم ندرس 4 نظريات. اول نظريه معانا اتحطت اسمها الضغط الجذري. تاني نظريه اتحطت اسمها خاصيه التشرب. النظريه الثالثه كان اسمها الخاصيه الشعريه. واخر واحده هسميها باسم العلماء اسمهم ديكسون وجوليه. دول 4 نظريات عايزين يفسروا ازاي الميه هتطلع في الخشب لمسافات شاهقه. اول نظريه الضغط الجذري، احنا محتاجين نعرف عنها ايه؟ محتاج تعرف رقم 1 تعريف النظريه، وايه الدليل عليها. الدليل عليها ظاهره اسمها ظاهره الادماء، وعايزين نعرف ايه القصور بتاعها. النظريه دي كان فيها قصور، كان فيها تقصير في حاجات، ايه هو القصور بتاعها؟ هتطلع شويه لفوق، ادي الادماء ده الدليل بتاعها. واخر حاجه هندرسها القصور. اول واحده يعني ايه ضغط جذري؟ قال لك ده الضغط الناشئ في الجذر نتيجه امتصاص الماء بالخاصيه الاسموزيه. يبقى ايه الضغط الجذري؟ هو الضغط الناشئ في الجذر نتيجة امتصاصه الماء بالخاصية الاسموزية. قلنا الجذر يشرب مية كتير بالخاصية الاسموزية، فتبدأ المية دي تطلع لفوق، ده اسمه الضغط الجذري. طب يا عم ايه دليلك على الضغط الجذري؟ قال لك الدليل ظاهرة الادماء، ان انا لو قطعت الساق بالقرب من سطح التربة هلاقي ان المية بتطلع، ده معناه ان الجذر بيزج المية. فالدليل على كلامي ظاهرة الادماء. ايه ظاهرة الادماء؟ هي ظاهرة خروج الماء من الساق المقطوعة بالقرب من سطح التربة تحت تأثير الضغط الجذري. تحت تأثير الضغط الجذري. يبقى ظاهرة الإدماء هي ظاهرة خروج الماء من الساق المقطوعة بالقرب من سطح التربة تحت تأثير الضغط الجذري. النظرية دي حلوة بس فيها عيوب، فيها قصور. أول حاجة الضغط الجذري ده حلو وبيزج المية فعلا، يسبب اندفاع الماء عموديا في أوعية الخشب، بس عيبه إن بيتوقف بعد مسافة قصيرة بمجرد ما يتساوى الضغط الجذري مع ضغط عمود الماء المعاكس له في أوعية الخشب. ده أول عيب. يبقى أول تقصير في النظرية دي إن الضغط الجذري بيسبب اندفاع الماء، بس عيبه إن هو يتوقف بعد مسافة قصيرة. ليه؟ لتساوي الضغط الجذري مع ضغط عمود الماء المعاكس له، ضغط عمود الماء المعاكس له في أوعية الخشب، في أوعية الخشب. ده العيب الأولاني. تاني عيب إن الضغط الجذري في أحسن أحواله يا دوبك ب2 ضغط جوي،
يعني بيرفع الميه مسافه قصيره، يعني ينفع مع اشجار صغيره. لكن انا عندي نخله، عندي شجره الكافور، لا دي اشجار طويله. فعيبه ده انا عيب فيه ان الضغط الجذري في احسن احواله لا يزيد عن 2 ضغط جوي. يبقى الضغط الجذري في احسن احواله لا يزيد عن 2 ضغط جوي في احسن احواله. رقم 3، تالت عيب، انه بيتاثر بسرعه بالعوامل الخارجيه. يتاثر بسرعه بالعوامل الخارجيه. قلنا لو التربه فيها املاح كتيره، التربه هي اللي هتشد الميه، فالضغط الجذري ينعدم، مش يجل، ده ينعدم، فبيتاثر بسرعه بالعوامل الخارجيه. رقم 4، بيكون معدوما بصفر، يعني في معرات البذور كالصنوبر. معرات البذور كالصنوبر. لما جم شجره الصنوبر دي يقطعوها، قلنا الصنوبر ده البذره مش حواليها غطا، الفول السوداني البذر حواليه غطا، هنا البذر عريان، فاسمها معرات البذور. لما جم يقطعوا شجره الصنوبر ما حصلتش ادماء، معنى ان كده ان هي ما عندهاش اصلا ضغط جذري، فاهمين؟ فهو بيكون معدوما في معرات البذور كالصنوبر. على فكره كل ما يكون النبات ضغطه الاسموزي عالي، كل ما يبقى ضغطه الجذري عالي. يعني نبات الصبار مثلا يعني نبات الصبار ضغطه الاسموزي عالي، فبالتالي ضغطه الجذري بيبقى عالي، لان هو ضغطه الاسموزي عالي فبيقدر يشفط الميه كتير، فالميه تطلع لفوق بالضغط الجذري. فاعرفها دي برضو. خلاص، دي اول نظريه، خدنا تعريفها وخدنا الدليل عليها وخدنا القصور بتاعها. يبقى قصورها 4 حاجات: بيتوقف بعد مسافه قصيره لتساوي الضغط الجذري مع ضغط عمود الماء، في احسن الاحوال ما بيزيدش عن 2 ضغط جو، معدوما في معرات البذور كالصنوبر، بيتاثر بسرعه بالعوامل الخارجيه. ظهرت النظريه الثانيه اللي هي خاصيه التشرب. التشرب دي بتعتمد على ايه؟ ان الوعاء الخشبي فيه مواد غرويه بتحب الميه، اللي هم السلوز والليجنين. قال لك خلاص الميه تفضل ماشيه عبر جدران الخلايا بخاصيه التشرب لغايه ما توصل لخشب الجذر، ومنه للساق ومنه للاوراق بخاصيه التشرب. يبقى النظريه دي بتعتمد على ايه؟ النظريه دي بتعتمد على ايه؟ قال لك بتعتمد على الطبيعه الغرويه، غرويه يعني محبه للميه، بتعتمد على الطبيعه الغرويه للمواد التي يتكون منها التي توجد في اوعيه الخشب. الطبيعه الغرويه للسيلولوز والليجنين الموجودين في اوعيه الخشب. طب ايه النص بتاع النظريه دي؟ قال لك ببساطه النص بتاع النظريه دي بتقول لك ايه؟ النص بتاعها قال لك ينتقل الماء عبر جدران الخلايا بخاصيه التشرب. ينتقل الماء عبر جدران الخلايا، مع اي خليه جدارها مصنوع من السليلوز، وده ماده غرويه بتحب الميه، بتشرب الميه، فينتقل الماء عبر جدران الخلايا بخاصيه التشرب بالتشرب حتى يصل الى اوعيه وقصيبات الجذر، ومنه الى الساق فالاوراق بخاصيه الايه؟ التشرب. بما ان يبقى هي الفكره كلها بتعتمد اني انا على الطبيعه الغرويه للسليلوز والجنين اللي في اوعيه الخشب. جالك الميه تنتقل عبر جدران الخلايا لغايه ما توصل لاوعيه وقصيبات الخشب اللي في الجذر، ومنه للساق ومنه الاوراق. طب ليه النظريه دي كانت نظريه ضعيفه؟ كانت نظريه فيها عيوب برضو. جالك لان الوعاء الخشبي فيه تجويف، يعني هل الميه تفضل ماشيه على الجدران وسايبه التجويف كله؟ فالتجارب اثبتت ان العصاره بتسير في تجاويف الوعاء وليس خلال جدرانه فقط. فالنظريه دي برضو كانت نظريه عندها قصور، كانت نظريه ضعيفه. كان يعتبر القصور بتاعها او الضعف بتاعها ان التجارب اثبتت ايه يا دكتور؟ ان العصاره تسير في تجاويف الوعاء وليس خلال جدرانه فقط. يبقى التجارب اثبتت ان العصاره بتسير في تجاويف الوعاء وليس خلال جدرانه فقط. ده القصور بتاعها. النظريه الثالثه الخاصيه الشعريه، محتاجين برضو نعرف تعريفها ونعرف ليه كانت من القوى الثانويه، قوى ثانويه مش اساسيه. تعريفها ان اي حجر فنوعه بتطلع فيها الميه. تعريفها هي خاصيه ارتفاع الماء في الانابيب الضيقه. يبقى ايه تعريف الخاصيه الشعريه؟ هي خاصيه ارتفاع الماء في الانابيب الضيقه. يبقى خاصيه ارتفاع الماء في الانابيب الضيقه. طب بما ان الوعاء الخشبي احنا عارفين قطر الوعاء الخشبي صغير قوي، مش محصل السن النص ملي، فخلاص يبقى الميه هتطلع فيه من الخاصيه الشعريه. قطر الوعاء الخشبي من 2/10 ل 5/10 ملي، عارفين السن النص ملي هو مش محصل، فخلاص يبقى الميه هتطلع فيه بالخاصيه الشعريه.
طب ليه النظريه دي كانت قوه ثانويه مش اساسيه؟ كانت قوه ثانويه، كل دول تعتبر قوه ثانويه مش اساسيه. مش دي القوه الاساسيه لرفع العصاره. ليه كانت قوه ثانويه؟ لان ارتفاع الماء في عد الانابيب ما بيزيدش عن متر ونص. يبقى لان ارتفاع الماء في اضيق الانابيب ماله يا دكتور؟ لا يزيد عن 150 سم اللي هو متر ونص، 1 متر وايه ونص. فدي كانت قوه ثانويه مش اساسيه. لغايه ما جم بقى العلماء ديكسون وجولي وقدروا يفسروا ارتفاع الميه لمسافات شائقه توصل ل 125 متر كمان، مش 100 متر بس. يبقى النظريه بتاعتهم ديكسون وجولي دي بتفسر صعود العصاره لمسافات شاهقه تصل ل 125 متر. مسافات كبيره جدا جدا جدا، 125 متر. ديكسون وجولي النظريه بتاعتهم بتعتمد على 3 قوى: قوة التماسك، قوة التلاصق، قوة الشد نشاء عن النتع. يبقى انا عندي كام قوة؟ 3 قوى. رقم 1 قوة التماسك. رقم 2 قوة التلاصق. رقم 3 اسمها قوة الشد الناشئة عن النتع. يبقى رقم 3 اسمها قوة الشد الناشئة عن النتع، الناشئة عن النتع. قوة التماسك، قوة التلاصق، قوة الشد الناشئة عن النتع. التماسك قال لك جزيئات المية وبينها وبين بعضها ماسكين في بعض بروابط هيدروجينية. يبقى التماسك قال لك بين جزيئات الماء وبعضها بروابط هيدروجينية. يبقى التماسك بين جزيئات الماء وبعضها بروابط هيدروجينية. طب ده يا دكتور صميل ادى الى ايه؟ قال لك ده ادى الى ايه؟ ان لما هم ماسكين في بعض فعاملين عمود متصل، عمود كده طالع. فده ادى الى ايه؟ لانهم ماسكين في بعض فعاملين كانهم عمود. ادى الى وجود عمود متصل من الماء داخل الاوعيه الخشبيه. يبقى ده ادى الى ان في عمود متصل من الماء داخل الاوعيه الخشبيه. طب ايه الشرط؟ عشان العمود ده ما يتقطعش لازم تخلو الانابيب، لابد ان تخلو الانابيب من الغازات او الفقاعات الهوائيه، لان لو دخل هواء هيتقطع عمود الماء المتصل والميه مش هتطلع. يبقى خلي بالك هنا اهو، ولكن لابد ان تخلو الانابيب من الغازات والفقاعات الهوائيه، لان لو دخلت غازات او فقاعات هينقطع التماسك فينقطع العمود المتصل. يبقى دي اول قوه جالك اللي بيساعد على صعود الميه. 3 قوة. اول حاجه ان هم ماسكين في بعض فده عمل عمود متصل بالماء داخل اوعيه الخشب، بس عشان يحصل لابد ان تخلو الانابيب من الغازات او الفقاعات الهوائيه. تاني حاجه ان الميه في قوه تلاصق بينها وبين الاوعيه الخشبيه، وده بيخلي اعمده الماء معلقه باستمرار مقاومه لتاثير الجاذبيه. لو انا بطلت اشد هتفضل متشعبطه لغايه ما نرجع نشد تاني. يعني انا بالليل مفيش نتح مفيش شد، فتفضل الميه متعلقه لانها لازجه بسبب قوه التلاصق. قوه الايه؟ التلاصق. يبقى في قوه تلاصق بين مين ومين يا دكتور؟ قال لك بين جزيئات الماء والاوعيه الخشبيه. والاوعيه الايه؟ الخشبيه. طب وده عمل ايه يا دكتور؟ قال لك ده ادى الى بقاء اعمده الماء معلقه باستمرار ومقاومة لتأثير الجاذبية الأرضية. بس في شرط، لابد أن تكون الأنابيب غروية محبة للمية. يبقى ولكن لابد أن تكون الأنابيب غروية. ولكن لابد أن تكون الانابيب مالها يا دكتور؟ غرويه محبه للميه. اخر قوه اسمها قوه الشد الناشئه عن النتح، ودي ادت الى ايه يا دكتور؟ ادت الى جذب مستمر الماء لاعلى، بس لازم تكون الانابيب شعريه عشان تفضل الميه تطلع. يبقى قوه الشد الناشئه عن النتح دي ادت الى وجود جذب مستمر للماء الى اعلى. بس خلي بالك في الكلمة اللي جاية، ولكن لابد أن تكون الأنابيب شعرية.
يبقى هم دول الثلاث قوى اللي هم قوى التماسك، قوى التلاصق، قوى الشد الناشئه عن النتح. فهمتوا؟ وطبيعي ومنطقي لو انا قلت لك كده سؤال زي ده بالمنطق والعقل، لو انا قلت لك معدل صعود العصاره النيئه اللي هي الميه والاملاح نهارا نقط معدل صعودها ليلا، هتبقى ايه؟ طبعا في النهار اكبر، لان الصبح في حر يعني في نتح. ما هو القوه الاساسيه اصلا اللي هي قوه الشد الناشئه عن النتح. طب والنتح جه منين؟ بسبب الحر، بسبب الطاقه الحراره الممتصه من الشمس. فلما كانت الدنيا حر بدا النبات يعمل ايه؟ بدا ينتح. الحراره الممتصه من الشمس عملت نتح، فدي القوه الاساسيه لصعود العصاره، مش الضوء الممتص من الشمس، الحراره الممتصه من الشمس هي دي القوه الاساسيه اللي هي قوه الشد الناشئه عن النتح. فالصبح في نتح، ففي شد كبير، فمعدل صعود العصاره النيئه اكيد نهارا اكبر من ليلا. ليه؟ لان في النهار في حراره، في نتح كبير، فعشان كده الشد بيبقى كبير. وعلى فكره كل ما العصاره تطلع، كل ما نطلع ميه واملاح كل ما البناء الضوئي يزيد. يعني انا قلت لك كلما زاد صعود العصاره، كلما زاد صعود العصاره يحصل ايه؟ البناء الضوئي اللي هي العصاره النيئه. البناء الضوئي علاقه طرديه، كل ما هطلع ميه واملاح كتير هعمل بناء ضوئي كتير، يبقى زادت عمليه البناء الضوئي. يبقى كل ما هطلع عصاره كتير كل ما البناء الضوئي هيحصل له هيزيد. الفكره كلها ببساطه شديده، ببساطه ما فيش ابسط من كده. الورقه نتحت، فالورقه شدت من الساق، راح الساق شد من الجذر، راح الجذر شد من الارض. هي دي اسمها قوه الشد الناشئه عن النتح، دي اللي تقدر تطلع الميه المسافات توصل لكام يا دكتور؟ ل 125 متر. يبقى الفكره كلها احنا لما خدنا الدور اللي فات المنظر، لما خدنا يا دكتور صميل المنظر ده، دي رسمه النبات. الجزء اللي تحت ده الجذر، الجزء ده كده اهو، كده اهو هعملها كده اهو، ده الجذر اهو، ده الجذر اهو. الجزء اللي بعده الصغنون ده اللي هو عامله لك ده الساق، هو مش كاتب كتير الساق، ده الساق. يبقى هو التقسيم اهو، ده الجذر وده الساق. والجزء اللي فوق ده الورق. ادي الجذر اهو زي ما انت شايف، شعيره جذريه، ودي خلايا البشره، وبعدين دي خلايا القشره، بعدين ده خشب الجذر، بعدين ده خشب الساق، بعدين ده خشب الورقه. الورقه عندها بشرتين عليا وسفلى، والعواميد عمادي وده اسفنجي. العماد والاسفنجي مع بعض اسمه ميزوفيلي. اللي بيحصل ان اليوم النهارده حر، فيبدا يفقد بخار الماء الموجود في الغرف الهوائيه، فالبخار الميه طلع، فالغرف الهوائيه عايزه ميه، تروح سحبها من العماد والاسفنجي. طب العماد والاسفنجي عايزين ميه، يروح ساحبين من الخشب. اللي موجود فين الخشب؟ اللي موجود في الورقه، في العروق الدقيقه فالكبيره فالعرق الوسطي، العروق بتاعه الورقه. فخشب الساق يروح ساحب من خشب الجذر، انا عايز خشب الورقه يسحب من خشب الساق، وده يسحب من خشب الجذر، وده يسحب من القشره البشره، من الشعيره، من التربه. دي اسمها قوه شد ناشئه عن النتح. كل الرغي ده مش عايزك تحفظه، مش عايزك تحفظ غير كلمتين بس. يعني بص، يعني مش عايزك تقول لي يا دكتور لما بخار الماء الدنيا كانت حر فتفقد الاوراق بخار الماء الموجود في الغرف الهوائيه، فتقل الرطوبه في الغرف الهوائيه، فالغرف الهوائيه تسحب من العماد والاسفنجي، فامتلاءهم بالميه يقل وتركيزهم يزيد، يروح ساحبين الميه من الخشب اللي في العروق الدقيقه في الكبيره في العرق الوسطي، فيقع الماء تحت قوه شد كبيره، فيرتفع من الجذر للساق للاوراق. مش عايز ده كله، انا عايز بس مسار صعود العصاره. احفظ لي بس المسار بس، ان الميه اول حاجه من التربه، بعدين شعيره جذريه، بعدين بشره، بعدين قشره، بعدين خشب جذر، خشب ساق، خشب ورقه، بعدين عماد واسفنجي، بعدين غرفه هوائيه، بيئه خارجيه. وممكن تحفظها لي من فوق، ده تبقى عبقري. تقول لي بخار الميه طلع من الغرف الهوائيه للصقر للبيئه الخارجيه، فبعد راح الغرف الهوائيه سحبت من العماد والاسفنجي، راحوا ساحبين من خشب الورقه، فسحب من خشب الصاج، فسحب من خشب الجذر، فسحب من القشره البشره الشعيره الجذريه. انا كل اللي عايزك تحفظه، ما تحفظش الرغي ده كله اللي عندك في الكتاب. كل اللي انا كدكتور صميل عايزك تحفظه هو مسار صعود العصاره. بص كده، اللي عايزك تحفظه اكتبه لك هنا اهو، عشان بس تبقى عارف انا عايز ايه. انا كل اللي عايزك تحفظه اكتبه لك فين؟ والله اكتبه لك تحت وخلاص. انا عايزك تحفظ مسار صعود العصاره. ترد وتقول لي اول حاجه يا دكتور، اول حاجه الميه كانت في التربه، دخلت الميه للشعيره الجذريه، بعدين خلايا البشره بتاع الجذر، بعدين خلايا القشر اللي هي بتاعه الجذر، بعدين خشب الجذر، بعدين خشب الساق، بعدين خشب الورقه،
بعدين تقول لي عماد واسفنج اللي هو ميزوفيلي، بعدين غرف هوائيه، بعدين صغر، الصغور اللي في الورقه دي صغور، بعدين بيئه خارجيه. ده اللي انا عايزك تحفظه، مسار صعود العصاره. يبقى بدانا من التربه، شعيره جذريه، بشره جذر، قشره جذر، خشب جذر، خشب ساق، خشب ورقه، عماد واسفنج اللي هو الميزوفيلي، بعدين غرف هوائيه، وبعدين اخر حاجه صغور فبيئه خارجيه. احفظها كده، مسار صعود العصاره بس، ده اللي انا عايزك تحفظه. وصلت؟ بقى ده صعبه. طب يا دكتور استنى، في قصه تاني قلت لك عليها برضو عايزك تفتكرها، قصه الشتلات. عايزك تفتكر القصه دي. الفكره كلها ان انا المزارعين ساعات بيحبوا يستسهلوا، بدل ما يجيبوا البذره ويحطوها في الارض ويسقوا الارض ويحطوا كيماوي ويستنوها لما تنبت تعمل جذر وساق واوراق، بينجزوا، فبيروح حته كده اسمها مشتل يجيبوا شتلات. انا كان عندنا ارض زمان وبابا كان عايز يشجر، يخلي الارض كلها شجر، فروحنا لمشتل عشان نشتري شتلات. فاشترينا الشتلات. الشتله دي بتبقى عباره عن ايه؟ بتبقى عباره يا دكتور عن زرعه صغنونه، عباره عن جذر وساق واوراق. الزرعه دي محطوطه في طين، تربه طينيه، طين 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 طين، دي تربه طينيه اهي، دي تربه طينيه، وبتكون كده اهو، دي تربه طينيه اهو، وبتكون ملفوفه كده، الجذر ملفوف بكيسه سوداء. الجذر ما ينفعش الورق والساق، ما ينفعش المجموعه الخضراء، المجموعه الجذري بس. فهي بتبقى شكلها كده، زرعه صغنونه وفي حته طين، وهنا دي كيسه سوداء. الكيسه السوداء دي مغطين بها المجموع الجذري وليس الخضري. ما ينفعش الغط الخضري يموت النبات، لان لو الدنيا حر والورقه حراره تموت، لازم تنتح. فانا لو غطيت المجموعه الخضري تموت. المهم دي الشتله. فروحنا انا وبابا جبنا الشتلات دي، وسعرها غالي على فكره مش رخيص، ورحنا حطيناها في الارض، وكل الشتلات اللي جبناها باظت، فشلت، وساعتها اتخرب بيتنا. كان فعلا كان مبلغ كبير قوي ضاع بسبب القصه دي. فروحنا للراجل بتاع المشتل، قعدنا نتخانق، ويا عم الشتلات بتاعتك بايظه. فراح قال لنا انا ما اعرفكمش، مش دعوه، انتوا نقلتوها امتى؟ خدتوا النجله امتى؟ قلنا له خدناها كانت تقريبا الساعه 12 الظهر. طب وعلى ما وصلت هناك؟ قلنا له وصلت بتاع 4 5، اخرنا في نجله، المشوار كان بعيد فاخرنا في نجله. فقال ده السبب، انا مالي انا، بسبب ان الدنيا كانت حر قوي، فالورقه بدات تفقد ميه، فسحبت الميه من الساق، سحبت من الجذر، جينا يسحب الجذر ما لقيش في التربه غير تراب، راح سحب هواء، سحب هواء. فلما سحب هواء دخل الهواء في الخشب، فانقطع عمود الماء المتصل، اتقطع تماسك جزيئات الميه، فتذبل الشتله وتموت. يبقى الفكره كلها ان نقلناها في الحر، فالورقه نتحت، جت تشد من الساق، شدت من الجذر، شدت من التربه هواء، دخل هواء، انقطع عمود الماء المتصل، فتذبل الشتله وتموت. ماتت الشتله، باظت. فالمفروض كنا ننقلها في الفجريه، وننقلها مثلا في ايه؟ بسرعه، ما ناخرش. ده الصح ان احنا ننقلها في الفجريه بسرعه. ولما نحطها كمان سالنا سؤال تاني، انتوا حطوها في الارض كان فيها ميه ولا ارض جافه؟ قلنا له كانت ارض جافه. قال كله ده يعمل بوظان، لازم تغرس جذورها في تربه رطبه عشان ما تدخلش فقاعات هواء، لان لو دخلت فقاعات هواء هيتقطع تماسك جزيئات الميه، وهينقطع عمود الماء المتصل، فتذبل الشتله وتموت. بس هي دي القصه كلها بتاعه الشتلات. فالشتلات لازم ما تتنقلش في يوم مشمس قوي، تتنقل في وقت كده يكون طراوه، عشان ما تدخلش فقاعات هواء وينقطع عمود الماء المتصل. بس كده. دي قصه مين يا دكتور؟ دي قصه اللي هم آلية نقل الميه. ندخل بقى على الغذاء اللي هو بتاعه اللحاء. فهنا في القصه دي هنتكلم عن يا دكتور صميل، هنتكلم عن عالمين وعالم وعالمين، 5 علماء ويبقى الدرس خلص. عالمين، عالم، عالمين. اول عالمين معانا اسمهم رابدا وبور، رابدا وبور. وبعدين هنتكلم عن عالم وحده اسمه ميتلر. بعدين هنتكلم عن عالمين اسمهم ساين وكاني. وخلاص يبقى الدرس كده خلص. يبقى عالمين، عالم، عالمين. رابدا وبور دول اللي هيعرفونا اتجاه النجل، ان الاكل بيطلع لفوق وبينزل لتحت، ده رابدا وبور. ميتلر هيعرفنا مكان النجل، مين اللي بينقل الغذاء اصلا. يا دكتور ما احنا عارفين. لا، ميتلر اللي عرفنا. ساين وكان هيعرفونا آلية النجل، ازاي بيحصل النجل، ايه آلية النجل. فدي التقسيمه بتاعتهم. يبقى الاولاني هيعرفنا اتجاه النجل، الثاني مكان النجل، الثالث هيعرفنا آلية النجل. هم دول ال5 علماء اللي علينا بالظبط كده اهو. اول حاجه مين يا دكتور صميل؟ رابدا وبور. قال لك رابدا وبور، ادي نبات اهو بالمنظر ده، دي ورقه. رابدا وبور من اسمهم
اتاح لورقه من نبات الفول القيام بعمليه البناء الضوئي في وجود ثاني اكسيد كربون مشعشع. ثاني اكسيد كربون بيه كربون مشع سي 14. وده بالمناسبه تاني عالم يستخدم الكربون مشع. اول حد كان ميلفن كيلفن ومعاونوه بتوع جامعه كاليفورنيا استخدموا الكربون المشع في الكشف عن الارتفاعات اللا ضوئيه. المهم، فرابدا وبور اتاح لورقه من نبات الفول القيام بعمليه البناء الضوئي في وجود ثاني اكسيد كربون زي ما انتم شايفين بيه كربون مشع. فايه اللي حصل؟ اتكونت مواد كربوهيدراتيه مشعه. اللي عملت الورقه ده عباره عن ايه؟ عباره عن كربوهيدراتات مشعه، مواد كربوهيدراتيه مشعه. يبقى مواد كربوهيدراتيه مشعه. هم تتبعوا بقى مسارها بعداد جايجر المواد الكربوهيدراتيه دي، لقوا ان المواد دي بتطلع لفوق من الورقه لفوق عشان تغذي الزهره والثمره والبرعم، الزهره والثمره والبرعم، وبتنزل لتحت عشان تغذي مثلا الجذر والساق، فلقوها طالعه لفوق ونازله لتحت، فجاك يبقى الاكل بيطلع لفوق وبينزل لتحت. خلص رابدا وبور. يبقى رابدا وبور اتاح لورقه من نبات الفول القيام بعمليه البناء الضوئي في وجود ثاني اكسيد كربون بيه كربون مشع، فتكونت مواد كربوهيدراتيه مشعه. تتبعوا مسارها بعداد جايجر، لقوها انها بتطلع لفوق وبتنزل لتحت، فده رابدا وبور. العالم اللي بعده بقى اسمه ميتلر. ميتلر حشره المن، افتكرها كده، ميتلر من، ميتلر من. ميتلر ده استعان بحشره اسمها حشره المن. حشره المن دي يا دكتور صميل بيكون عندها فم ثاقب ماص، عندها فم كده اهو بتخرم بيه الساق كده اهو. دي الحشره اهي، دي الحشره، دي حشره المن. قال لك عندها فم ثاقب ماص بتخرم كده اهو. فعمو ميتلر جاب حشره المن وتركها لتغرس فمها في ساق النبات. فلاحظ ايه؟ يتدفق الغذاء من بوجها لمعدتها، من فم الحشره لمعدتها. فوهي بتاكل راح فصل بوجها عن جسمها، فصل فمها عن جسمها، فحصل على عينه من الاكل اللي بتاكله. حلل الاكل ده اللي جه عباره عن سكروز، واللي جه عباره عن احماض امينيه، وعباره عن ميه. ما تجيش طبعا احماض دهنيه. والسكر الشائع في النجل هو السكروز اللي هو سكر الجسد. يبقى يجي سكروز واحماض امينيه وميه، عصاره مع عصير. خلاص. فالخطوه اللي بعديها راح واخد قطاع عرضي، خد قطاع بالقطع الحته دي، خد قطاع عرضي في المنطقه اللي مغروس فيها خرطوم الحشره. فلقي ان الخرطوم ده مغروس في انبوبه غرباليه، فاستنتج ان العصاره اللي امتصتها الحشره هي عصاره اللحاء اللي بتتنقل من الاوراق لباقي الاجزاء. فهو عارف ان الانبوبه الغرباليه هي اللي بتنقل. يبقى تاني، يبقى ميتلر جاب حشره المن تركها لتغرس فمها الثاقب في انسجه النبات لغايه ما توصل لانبوبه غرباليه. فلاحظ يتدفق الغذاء من فمها لمعدتها، فراح فصل فمها عن جسمها وحصل على عينه من الاكل اللي بتاكله وحللها، لقي سكروز وميه واحماض امينيه. فخد قطاع عرضي كف عين، قطاع عرضي في المنطقه المغروس فيها خرطوم الحشره، لقي ان خرطوم الحشره مغروس في انبوبه غرباليه. فاستنتج ايه؟ ان العصاره اللي امتصتها الحشره هي عصاره اللحاء اللي هتتنقل من الاوراق لباقي الاجزاء. ده عمو مين؟ ميتلر. اخر بقى عالمين ساين وكاني هم اللي شافوا لنا آلية النجم. قال لك ادي كده، ده كده اهو زي ما احنا عارفين كلنا، دي الانبوبه الغرباليه. اول ما اقول لك انبوبه غرباليه كلمتين تقول لي شلنا نواتها خرمنا جدرانها. شلنا نواتها فبقت ميته غير حيه غير قادره على الانقسام، وخرمنا جدرانها خليناها شبه الغربال فسميناها حتى صفائح غرباليه لانها شبه الغربال. يبقى شلنا نواتها خرمنا جدرانها. ليه؟ عشان يمر من خلالها السيتوبلازم على هيئه خيوط سيتوبلازميه محمله بالمواد الغذائيه بالمنظر ده. دي الانبوبه الغرباليه. عمو ساين وكاني اول ناس قال لك تمكن من رؤيه الخيوط السيتوبلازميه دي وهي بتتحرك محمله بالمواد الغذائيه. يبقى تمكن من رؤيه الخيوط السيتوبلازميه ده هي محمله بالمواد الغذائيه، وراحوا سموا ده ايه؟ سموه الانسياب السيتوبلازمي. يبقى سموه الانسياب السيتوبلازمي. السيتوبلازم ده اتاريه بيطلع ويلف، يطلع ويلف في حركه دائريه مستمره. فالانسياب السيتوبلازمي ده الحركه الدائريه النشطه للسيتوبلازم داخل الانابيب الغرباليه والخلايا المرافقه. ليه؟ لنقل المواد العضويه من انبوبه غرباليه الى انبوبه غرباليه عبر ثقوب الصفائح الغرباليه. يبقى يعني انسياب السيتوبلازمي هو الحركه الدائريه النشطه للسيتوبلازم داخل الانابيب الغرباليه والخلايا المرافقة. ليه يا دكتور صميل؟ كمل بقى جملة. لنقل المواد العضوية من أنبوبة غربالية إلى أنبوبة غربالية
الغربالية والخلايا المرافقة. ليه يا دكتور صميل كمل بقى جملة؟ لنقل المواد العضوية من أنبوبة غربالية إلى أنبوبة غربالية إلى أنبوبة غربالية عبر ثقوب الصفائح الغربالية. ده التعريف. طب يا دكتور انت مش قلت ان الانبوبه الغرباليه ميته؟ ازاي السيتوبلازم بيتحرك؟ ما هو ما تنساش ان جنب كل انبوبه غرباليه خليه بترافقها اسمها خليه مرافقه. دي خليه حيه يا دكتور، بيكون عندها نواه يعني حيه يعني قادره على الانقسام، وبيكون عندها برضه سيتوبلازم، وده الشبه اللي بينها وبين الانبوبه الغرباليه، الاثنين عندهم سيتوبلازم، بس عندها كمان ميتوكوندريا. يبقى عندها عضي مهم جدا اللي هو اسمه ميتوكوندريا، اللي هو مصنع الطاقه. ميتو كله ايه؟ طاقه. خلاص خلي بالك ان الاثنين متوصلين ببعض بالمره، في وصلات هرسمها لك اهي، هرسمها لك انا. حلو، في وصلات بينهم. الوصله دي الفتحه دي اللي بينهم دي اسمها ايه؟ الوصله دي اسمها بلازموديزما. يبقى اسمها البلازموديزما. يبقى اسمها ايه يا دكتور؟ اسمها بلازموديزما. بلازموديزما. ودي البلازموديزما دي بتوصل سيتوبلازم الخليه المرافقه بسيتوبلازم الانبوبه الغرباليه. دي الوصله اللي بين الاثنين متوصلين ببعض عن طريق البلازموديزما. الفكره كلها ان الانبوبه الغرباليه دي بيكون عندها جلوكوز وعندها اكسجين مثلا، يعني ما هي بتنقل غذاء وحاجات زي كده، فتروح بتديهم للخليه المرافقه، تديها جلوكوز تقول لها خدي جلوكوز وبالاكسجين احرجيه وابعتي لي اي تي بي، فدي تبعت لها اي تي بي عشان يحرك السيتوبلازم. لازم تبقى عارف ايه اللي بيتحرك من هنا لهنا ومن هنا لهنا. يبقى الانبوبه الغرباليه تقول لها خدي جلوكوز بالاكسجين احرجيه واعملي اي تي بي وهاتيه، يبقى خدي جلوكوز احرجيه واعملي اي تي بي وهاتيه. فمن الانبوبه للخلايا المرافقه جلوكوز واكسجين، من الخلايا المرافقه للانبوبه اي تي بي عشان يحرك السيتوبلازم. خلاص، عشان كده قال لك ان النجل في اللحاء طلع نشط، طلع عمليه نشطه. قال لك عمليه النقل في اللحاء نشطه. كلمه نشطه يا شباب يعني عايزه طاقه، عايزه اي تي بي. اي حاجه نشطه معناها ان عايزه طاقه. يبقى لو جالك ليه نشطه هتقول له انها تحتاج الى تي بي، وده بيتعمل في الخليه المرافقه ويروح للانبوبه الغرباليه عن طريق البلازموديزما. يبقى لو جالك ليه نشطه هتقول له لانها تحتاج اي تي بي، والاي تي بي ده بيتكون في الخلايا المرافقه ويروح للانبوبه الغرباليه عن طريق البلازموديزما. خلاص، عشان كده نشطه. طب لو جالك ايه اللي ياكد لي انها نشطه؟ ايه الدليل؟ يعني ما الدليل ان النقل في اللحاء نشط؟ ان النقل في اللحاء عمليه نشطه. تقول له الدليل ان هم لما نقصوا الحراره ونقصوا الاكسجين نقصت الاي تي بي، فالحركه بتاعت السيتوبلازم نقصت. حركه السيتوبلازم ايه؟ نقصت. كلها علاقات طرديه. ما لما نقصوا الاكسجين هننقص الحرق، ما احنا بيقول لها الجلوكوز بالاكسجين احرجيه واعملي اي تي بي. نقص الاكسجين هينقص الحرق، هينقص الاي تي بي هتنقص الحرق. نقص الحراره هينقص الحرق، هتنقص الاي تي بي هتنقص الحرق. ده كمان زود من عندي، يعني بص كده اهو، لو انا هزود واحده كمان نقص الجلوكوز، لو نقص الجلوكوز هينقص الاي تي بي، هتنقص الحركه بتاع السيتوبلازم. يبقى جالك الدليل لما نقصوا الحراره ونقصوا الاكسجين نقص الاي تي بي فنقصت حركه وانسياب السيتوبلازم. طب يا دكتور اديني دليل على الكلام ده، اديني دليل ان نقص الحراره فعلا بيأثر على النجل. هسألك وترد عليا. لو انا قلت لك النجل في نجل العصاره طبعا في نباتات المناطق المعتدله، نقط النجل في نباتات المناطق البارده. هتقول لي ايه؟ مين الاكبر؟ طبعا المناطق المعتدله اكبر من المناطق البارده. طب ليه؟ لان النجل بيتاثر بالحراره، فخفض الحراره ينقص النجل. يبقى هتقول له لان النقل يتاثر بالحراره، لان النقل يتاثر بالحراره، فنقص الحراره ينقص النجل. طب يا دكتور اديني دليل ان نقص الاكسجين برضو بينقص النجل. اديني دليل على نقص الاكسجين. ايه الدليل على نقص الاكسجين؟ تعالى نكتب هنا وخلاص عشان يبقوا كلهم في نفس الصفحه. ناخد خط كده اهو نكتب في هنا، لا نعمل خط بالاسود.
او بالاسود عادي يعني. اها. اديني دليل يا دكتور صمين على قصه النقص الاكسجين ينقص النجل. الري الزايد للتربه، لو انا زجيت النبات زياده عن اللزوم فبيبدا البتاع ده الميه تحل محل الهواء الاكسجين، فيجي لي الاكسجين فيجي لي النجل. يبقى ايه الدليل على النجل اهو؟ الري الزائد للتربه بيعمل ايه يا دكتور؟ اها بص يحل الماء محل الهواء اللي بين حبيبات التربه، فيجي لي الاكسجين فيجي لي عمليه النجل في النبات، فالنبات ممكن يموت. يبقى الري الزايد للتربه هينقص الاكسجين، فلما ينقص الاكسجين هينقص النجل. يبقى اديتك مثال للحراره واديتك مثال للايه؟ لقصه الاكسجين. الموضوع بامانه ما صعب. ده كل اللي اتقال. عرفنا ايه اللي بيحصل، وعرفنا ليه دي نشطه والدليل عليها والكلام ده كله. اخر حاجه كان في معلومه انا زودتها ولازم بقول لك تبقى عارفها. المعلومه دي اللي قلت لك اها، اللي شرحتها لك قلت لك مثلا دي كده دي الانبوبه الغرباليه اها، واللي جنبيها دي اسمها خليه مرافقه، ودي خليه مرافقه، ودي خليه في ورقه. دي المصنع، ده عضو الانتاج. وهنا كده اهو ده كده الجذر، ده المخزن اللي هنخزن فيه، دي خليه في جذر. وده كده بالمره اهو ده وعاء خشبي، عرفوها الرسمه دي، ده وعاء خشبي بينقل ميه واملاح بالمنظر ده. قلت لك ان ده اللي بينقل الغذاء، فدايما في اكل كتير اهو لان هو بينقل الغذاء بالمنظر ده. الورقه كل شويه تعمل اكل، عملت اكل الورقه. ده مخزن، ده متروس متروس غذاء، ما ده المخزن، فالمخزن متروس بالمنظر ده. وهنا كده اهو في غذاء اللي هنعبيه وهنوديه يتخزن. فبص كده عشان اخد الغذاء من الورقه واحطه هنا كده اهو، بص من قليل لكبير، دي عمليه نقل بالعافيه، دي اسمها نقل نشط. طب عشان اخده من اللحاء واخزنه في الجذر، برضه الجذر بيبقى مليان، فمن قليل لكبير، دي عمليه برضه نقل نشط. طب جبنا منين الطاقه؟ من الخليه المرافقه دي والخليه المرافقه دي، هم دول مصدر الطاقه. قلنا ده هنا في ميه واملاح، دي مسكره، في الحاله المسكره هتشد الميه بالخاصيه الاسموزيه، فالميه هتتحرك هنا بالاسموزيه. يعني الحاله المسكره بتشد الميه بالخاصيه الاسموزيه عشان تبقى عصير، تبقى عصاره. نزلنا خلاص ودينا هنا الاكل، هنا في ميه وملح، فالحاجه المالحه هتروح شاده الميه بالخاصيه الاسموزيه. فقلت لك ان الميه بتتحرك بالاسموزيه لكن الاكل بيتحرك بالنقل النشط. بس دي الفكره، اعرفها. الرسمه دي برضو كانت من الافكار اللي قلت لك مهمه لازم تبقى عارفها. دمتم مميزين، دمتم اغلى طلاب في الدنيا. كده احنا راجعنا اخر جزء. لو انتوا عايزين نراجع التركيب قولوا لي الحصه الجايه، لان الحصه الجايه راجع دورات. لو عايزين نراجع التركيب الاول في ربع ساعه، التركيب بتاع الصاج، بعدين الدورات، اكتبوا لي. عايز احس ان انا في ناس بتتفاعل معايا. هنبدا بقى نحل مع بعضنا كتاب جلوكوز على الدرس كله. ركز كده وشوف الاسئله اللي واقفه معاك وحاول تفهم سؤال وفكره. خلاص دمتم اغلى طلاب في الدنيا. اشوف وشكم على خير في محاضره جديده. مع السلامه، باي باي، سلام.